سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وتكونوا كامل بخير. على بالي طولت عليكم الغيبة، عامين ما بنتش غير الفم اللي يقولها. الله غالب كانوا عندي ظروف خلوني نبعد على اليوتيوب، بصح اليوم جيت وما جيتكمش بيديا خاويين، جيتكم فيديو شوية différent على تاع موالف. كما شفتوا في العنوان فيديو تاع عيد زواجي السادس. خطره على خطره لازم الوحدة تكسر la routine شوية غير بحاجة قليله وتفرح الزوج تاعها. رجال مساكم راهم يخدموا راهم يتعبوا، لازم au moins حنا نديرو ك geste ونفرحوهم ونقصوا عليهم هذاك التعب. غير يشوفوا حاجة كيما هكا لا غادي يفرحوا، غير هذيك الفرحة اللي يفرحها ينسى كاع التعب اللي فات عليه. الحاجة الاولى اللي بديت بها هي la décoration تاع la chambre، bien sûr تنحيها عليك من الطريق parce que هي اللي تشد الوقت بزاف. هنايا ما بغيتش نكثر عليكم ونوريكم كيفاه سيقت وكيفاه خملت كيفاه درت، هنا قعدت غير نوريكم كيفاه كانت وكيفاه ولات. حاجة باينة باللي سيقت وبدلت شوية ديكور وجبت هادوك الدراوات جدد درتهم، هادوك درت كلشي في ال rouge، même la robe اللي لبستها هي لو كنت موجدتها تاني لبستها في الغوج. هذه la robe تعجبني بزاف، même هو تعجبه بزاف، يعني تجي شابه بزاف في لبستها magnifique. وهذا هو المايك اب اللي درته، ما بغيتش نكثر بغيت نكون simple. جبت غير anti-cernes، mascara، eye-liner و rouge à lèvres. ما بغيتش نبسل روحي بزاف، بغيت نكون هكا عادي simple مع الليل وكاع ماهوش تاع ماكياج قوي. وهذاك ال parure اللي درته تاع عرسي، بغيت نتفكروا نهار عرسنا، وجبت الروايح هذاك تاع الجسم مايواي معمرتها و déodorant. ايا قيدتهم وجدتهم، قلت كي نكمل كاع غير نلبس وصعي. وجبت lisseur باش نليسي شعري، بصح انا خدمته ondulé. على بالكم هذا lisseur من وين هو عندي، عنده 12 عام من نهار اللي ربحت ال BEM. با مسكين قال لي شراكي باغية cadeau، اي انا كنت هابله على lisseur، قلت له بلي راني باغي lisseur، هي داني مسكين الربراب. ايوا قال لي اختاري لي، اختاريت هذا، وحتى اللي زوجت وديتها معايا، خرج لي صادق ما شاء الله. المهم هنايا كما راكم تشوفوا جبت les fleurs تاعي roses وبديت نزوق بهم. درت فوق ال table de nuit، درت هكا فوق dalle de sol voilà. المهم عمرتها ب les fleurs، قلت اليوم لازم نخلعه وصح. وهذوك déjà راني في 3 سنين خادمتهم، من درت عيد الزواج تاعي كنت خدمتهم، ايا تفكرتهم جبدتهم تاني لصقتهم هكا في الحيط. راني نكمل نزوق في la chambre تاعي. هنا حاولت باش la chambre تاعي تكون كامل بال blanc وال rouge. هنا كي كملت la chambre كيما راكم تشوفوا زوقتها كملت، هيا رحت نوجد la table. هنايا خرجت ورحت جريه وجيت جريه، على خاطركم عارفين بناتي غبنوني. هيا شريت غير حاجة خفيفة وصاي، يعني ما كلفتش روحي، ما بغيتش نكثر، درت حاجة خفيفة مهم نسهروا عليها نفرحوا بيها وصاي. المهم انا السهرة تاعي ما تفوتش بلا ماما ميا، نبغيها بزاف، نهار كامل وانا ناكل فيها. ايا رحت جبت شوية جوز، شوية لوز، شوية بندق، شوية كاوكاو، مهم باش نعمر la table ونلقاو علاش نسهروا. وعجبوني هادو الشمع تاني شريتهم، قلت نزيد نزوق بهم la table تاعي. ايوا هذوك السندويت كما راكم تشوفوا فيهم هذوك لبناتي وصح نعطيهم يلهاو فيهم باش ما يهبلونيش. ايوا جبت هذوك الغرافات تاع ال flan، هذوك هما اللي لقيتهم يساعدوني باش نزوق فيهم. هيا كما راكم تشوفوا كل حاجة درتها في الغرفيه تاعها. même هذاك ال plat اللي راكم تشوفوا فيه تاع les coupes فين عجبني بزاف، ايا قلت نزيد نزوق به. خاطش انا كما راكم تشوفوا ما درتش عشاء رومانسي، خاطش خطره على خطره وليت ندير لها عشاء. ايا ذي خطره قلت نبدل ندير غير السهرة وصاي. même هو déjà كيما اليوم كان معروض في عرس، كان غادي يتعشى، بصح قلت له لازم تجي بكري، يعني ما تقعدش تسهر بزاف. كي تكمل زعما تتعشى وكاع قلت لها ارواح. لوتو اللي كنت مع la déco وصلتني هذه ال mini box تاع les coupes اللي راهي دايرة حاله، اللي كنت déjà كومونديتها. موالف نخدمها وحدي في الدار، بصح من بنتي صغيرة وخفت ما يقدنيش الوقت. راكم عارفين كي يكونوا بزوج صغار تبدا راحت لها موليه، وانا نبغي نكون à l'aise كي نكون نخدم في هاد الصوالح. هذا ال box انا خيرته في ال blanc وال rouge باش نقعدوا toujours في نفس ال thème. هيا وخدمتها لي كيما بغيتها وكيما قلت لها، يعطيها الصحة. بغيت الكيك على شكل قلب، خدمته لي على شكل قلب. خدمت لي هذوك les esquimaux، دارت لي فيهم الحرف تاعي M، الحرف تاعو R، كتبت لنا بهذيك الشيكولا اسمي واسمه. وهذوك crème dessert يعني ما قلتلهاش عليه، بصح زادتولي من عنده، يعطيها الصحة وربي يحفظها. واي وحده تبغي تكوموندي عليها ولا هي تخلي لي في les commentaires وانا نقول لها كيفاش تواصل مع عندها. هذه شيره من مستغانم في بلديه سيدي الخضر. وكاش حاجة قولوا لي نعطيكم فيسبوك تاعها ولا numéro تاعها. كاش وحده يبغي يدير عيد ميلاد، عيد زواج، ما على باليش عيد ميلاد لولدها لبنتها، هيا تكوموندي عليها تخدم لكم كيما تبغوا. يعني ما كاش غير هادو الاشكال وهادو الصوالح، انت تخيري شراكي باغي. كما انا شفت بزاف واختاريت، ومشي في نفس ال box زعما قلت لها اعطيني هذاك، لا خيرت من كل box حاجة هيا وخدمت انا شراه باغي. المهم هنايا صاي راجلي كان déjà جاي، ايا كي وصل قلت له بلي يصبر عليا غير 2 minutes. ايا قلت نشعل الشمع، ايا ودرت لكم فيديو خفيف هكا قبل ما يدخل هو. هنا صاي كنت كملت كلش غير نقارح وصاي. هنا طفيت كاع الضوء، خليت غير الشمع اللي شاعلين. كما راكم تشوفوا la chambre كيفاه ولات، يعني انا ما بسلتهاش ما كثرتش، درت حاجة خفيفة ظريفة، مهم تكون سهره شابه كما يبغي الخاطر وصاي، هذاك هو الصح. مهم هذيك الفرحة شعلت. هنا قاعدة نصور لكم تاني خفيف خفيف شا حطيت شا درت، كما شفتوا شوية شيكولا شوية مكسرات. هنا تاني شعلت هذوك الاضواء هادو، كي نبغي نديرو سهره انا وياه ولا دائما نشعلوهم، ولا نبغي نلهي بنتي فيهم ولا. ايا راكم تشوفوا الحالة كيف راهي. هنايا جا الزوج دخل خلع ما على بالوش كاع وين راه، قال لي هذه داري ولا راني غلط. كنت تشوفوا الفرحة اللي فرحه هنايا، كان زعما حشمان وكاع ما صعبني نصور، بصح الفرحة باينة في عينيه. من بناتي نخلعوا، بنتي اللي صغيرة ما تعرف والو انخلعت. نسيتكم، هذه ضيفه جديدة جات لحياتي وهي اللي خلاتني نبعد على اليوتيوب. ملي لقيت روحي enceinte بها وليت لاهيت لها غير ليها حتى لي زادت ولا في عمرها 10 شهور وانا لاهيت لها غير هي. نخليكم مع هادو الاجواء. غزلان عجبتك؟ هي قولي عيد زواج سعيد امي. شكرا. شكرا، عيد زواج سعيد، ربي يحفظنا بعضنا ويحفظنا بناتنا. 6 سنين زواج. الله يبارك. يبارك فيك، العقوبة كلها ما شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. ولا روماركيتو même بناتي راني ملبست لهم الغوج. هنا راجلي جمع قعد غير يشوف، وانا بنتي دات لي بلاصتي. يعني بتصحى نقعد معليش نصور. اي قلت لهم صبروا عليا نصور شوية. انا هنا ما كنتش دايرة حسابي لا نطلع في اليوتيوب ولا لا، مهم درتها في story وكاع درتها في انستغرام، غير في story يعني ما طلعتهاش كاع. كل شيء احمر. واو كل شيء احمر. يعطيها الصحة اللي خدمتهم كما بغيت كما دارت لي ما شاء الله. غزلان صورك. وهنا كما راكم تشوفوا الزوج تاعي راه يشعل في الشموع. دوك نحسبوهم انا وياك، نحسبوهم من 6 6 5 4 3 2 1. عيد زواج سعيد، العقوبة كل عام، العقوبة ان شاء الله. شحال نقعدوا زواج؟ 100 عام ان شاء الله ان يا شاء الله، الله يطول العمر. امين يا ربي، ربي يحفظنا بنوتيتنا. العقوبة الخدمة ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. شوفوا هنا سبحان الله، راجلي قال لي العقوبة الخدمة ان شاء الله. هيا الغدوه من هذاك تامنوا باللي عيطوا لي على جال الخدمة ورحت، والحمد لله راني نخدم. انا ما بين درت لكم هذا الفيديو واليوم راني ندير في المونتاج، déjà راه عنده شهرين. اي الحمد لله راني نخدم، والدعوة تاع راجلي باينة باللي جات زعما من الفرحة وكاع، يعني كي دعاها لي من القلب، وانا زعما غير قلت ان شاء الله وصاي. الغدوه من داك سبحان الله عيطوني نخدم، على بالك ما لقيتش نقول. المهم كما راكم تشوفوا هنايا راه قسمنا الكيك، ويعطيها الصحة حتى les serviettes خدمتهم منا شابين، يعني ما نغبنش كاع، عاونتني بالبزاف. هنا الزوج راه يوكل فيا، يعني هو جاي romantique بزاف بزاف ويبغي هادو الصوالح. هيا المهم وخرت بناتي على جهة، قعدت نحتفل انا وياه، طفينا الشمعة تاعنا السادسة، والعقوبة ان شاء الله مانيش عارفه انا شحال العام. المهم نقعد حتى الممات ان شاء الله، ربي يدوم هنانا ويدوم عشرتنا، وان شاء الله يا ربي يلاقي باي زوج هكا بغاو بعضاهم وكاع، ان شاء الله ربي يفرحهم ويكمل لهم كاع شراهم متمنيين، ويعيشوا لحظات كيما هادو اللحظات ولا اكثر من هكا. المهم اي وحده متمنيه حاجة في قلبها ربي يحققها لها. هنايا جبت حقي يعني تاع les esquimaux تاع crème dessert وكاع، وقعدت ندوق فيهم قدامكم باش نعطيكم رايي. هذا تامن روعه، خدمتهم من الداخل بالمكسرات وكاع، ما عندي ما نقول لكم، واحد البنه هبال. اي انا غير دقت وعطيتهم من بناتي ياكلون، ما كنتش قادرة الغالب، l'appétit كانت بلعت لي غير هذاك التعب وتاع وكاع صاي. هنا كي كملت جيت نريح هكا شوية، قعدت نصور. هيا بنتي قاعدة ترقص، درنا شوية موسيقى هكا زينة شوية، وراجلي كان يلم في الطابله قال لي انت راكي عيا ريحي، وانايا نخمل شوية الطابله، ومنها البنات يقعدوا يلعبوا باش ندوهم نرقدوهم. هي بنتي عجبها الحال قاعدة تلعب بالبالونات هي واختها. المهم راني دايرت لكم les vidéos تاع الحقيبة تاع الولادة تاع المشتريات، خي ما قدنيش الوقت غير باش ندير لكم المونتاج. هذا ما كان كل يوم نقول غدوه ندير نطلع غدوه ندير نطلع، اي قعدت اي بصح كي شفت les commentaires تاوعكم وكاع اللي طلعتوا لي ال moral، اي قلت والله غير نعاود نولي اليوتيوب. وشوفوا هنايا الزوج تاعي كان déjà هو تاني شارط لي cadeau في سمانه، وما كانش على بالو بلي بنديرو حفلة تاع عيد الزواج. المهم انا ما كانش على بالي بلي غادي يجيب لي cadeau، سبحان الله القلوب عند بعضها. اي هو تاني جاب لي cadeau فرحني بيه، خليناهم حتى رقدوا كاع باش لي عطاه لي. شوفوا دار لي سلسلة تاع Cartier، ودار لي ال motif كتب لي فيه اسمي، ودار لي الحرف تاعه فيه. وشي ولا وخر خرجي ولا وخر ما بيك جيبو كتر تيكي يهدر. اللي يبغي مامته عيبين شكارته، ها ماما ها ماما قلشها ولا وخر يخرجها. نتمنى ان شاء الله نكون جيت خفيفة ظريفة على قلوبكم، ويكون ان شاء الله عجبكم la vidéo وتكونوا استمتعتوا به. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في روحكم الزينات، وما تنسونيش غير ب j'aime و commentaire.